سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. وياكم الحسين. مثل ما قلت لكم شباب، رجعت لكم فيديو جديد عن لعبة كلاش. ويوم شرحنا كيف تجمع اللي اسمه هذا كؤوس بساع. شباب، مثل ما تشوفون، اول شي هاي الجنود اللي عند الجيش. انت كل ما عليك ترفع level ك، كل ما عليك ان انت ترقي. مثل جاك ترقيه، ما هذا ما ترقيه، انت لو طلعت كمان رقوا. شباب، هذه قدامكم شباب، بسم الله، جانا موارد بطاقة ذهب، جانا مفاجأة بطاقة عادية، ترقية مرتاحة، يعني هاي يقدر يترقي. جانا مفاجأة قنبلة، نفتح الثاني. فالكاري شو هسه فتحنا، طلعت موارد، جانا ال skeleton والمفجر السور. شباب، هذا ال clan وياي، اللي يريد ينضم ويانا شباب، هذا clan كلش حلو، اسمه العراق. هلا بكم شباب، تعالوا انضموا ويانا و دعم كله موجود، وتعالوا ويانا. يكون مستوى أكثر من 5، يعني يكون 5 أو أكثر، يعني 6 هاي عم يصير. يعني شباب، راح هجم واحد، هجم على معركة. بسم الله الرحمن الرحيم. نقول انتظر شباب، تدون نكمل الحلقة السلسلة والقشايل هاي. شباب، هسه مثلا نزل عملاق، تنزل كذا الفوق. شباب، فجر السور أول. شباب، هذا كلش قوي. نزل له عملاق. شباب، هسه صار تعادل. نعم شباب، صار تعادل. هسه نزل الساحرة او ايه الساحرة. شباب، نزل بيت الصغير، نص الصوت. شباب، انت مثلا نزلك هذا تنزل، يعني هذا الخصم من نزلك، مثلا نزلك تنين او باك تنزل. مثلا هسه جان هذا ما عندي واحد، لازم ننزل هذا عمود يشمر فوقه، يشمر فوقه. شباب، يفجرونا. هسه احنا ننزل فارس او الامير. هسه انا سيطرت، هسه اثنيناتهم اثنين، اثنيناتهم مثل القوة مالت. نزل هذا بالون، ما عندنا، لازم ننزل له skeleton عمود يلحقه. شو هذا الخصم صعب شوية. تنين، احنا ننزل لازم الساحرة، لان عشان ما عندنا شباب، ما منزلها، انا نسيتها. نزل بيكا. هسه الوقت قام، يعني حمت اللعبة. نزل فالكاري، فالكاري، نزل امير. بدت المعركة تحمى. اوه، نزل بربري. شباب، 1-1. نزل ال skeleton عمود يكضون البربري ويكضون الامير. شباب، نزل ساحرة من هنا، لازم ننزل. اي شباب، بقت 3 ثواني، لازم ننزل هاي. لا، فجراني شباب. يلا العملاق النزلة شباب. لا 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 شباب، لا، بدأ يسيطر علي. لا، فاز علي شباب، 1-3 مع الأسف. يلا، هاي أول ما شباب راح أكمل الهجمات مالتي بعد كاس واحد. بعد لي شباب المعارك. شباب، كل انتصار أنا. شباب، هاي أول هزيمة. شباب، انتصار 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 انتصار. شباب، كل انتصار والباقي هزيمة أعتقد شباب. لازم نرقي. قدامكم راح نرقي ال skeleton او مفجر سور. مثل ما شفتوا هجمة، راح نهجم مرة ثانية او لا. شباب اوقف الفيديو وارجع لكم. الخصم راح اهجم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. نقول نزل الامير، انا نزل الامير. شباب لا حد يصير مثل هذا، يعني نزل قبل نزل بيكا، احنا ننزل هذا دي كتلة العملاق عمود يسيطر عليه. بسم الله، بدأ يحمي اللاعب. نزل له بيكا صغير. نزل انا هاي مال ام ال هاي. نعم شباب، يلا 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 نزل، لازم فيركاري. نزل له هذا البرج كوخ الغول. شباب بدينا احنا نسيطر عليه. شوفوا شباب ايش قد اختيار، لازم ندخل الامير. كلش هذا عندي شباب، بس كلش ضعيف، يعني قوته مو قوة، يعني نريد بقنبلة يعني نطش ايش قد. نزل على البالون، لازم نسيطر عليه. البالون، بالون، لا لا لا، نزل له واحد كول. شباب تعادلنا. نزل غلط الشباب، ما نزلت skeleton. يلا شباب بدينا نسيطر عليه، بدينا نسيطر شباب. اوه يعني المقطع صار اكثر من 7 دقائق شباب. هسه yes، انزل العملاق، انزل العملاق، انزل يا العملاق بسرعة يا العملاق. شد شد كارت بيل. سيطرنا شباب بس 6 ثواني. نزل امير شباب، يلا امير ما امير، يلا شباب، يلا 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 حبيبي يلا شباب. تعادلنا وقز 2-2-0. نعم شباب، نعم شباب، نعم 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 شباب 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 شباب. yes yes yes، فزنا 3-1، 3-1 شباب، وسطرنا عليه شباب. كل هاي كانت الحلقة، لا تنسون like واشتراك بالقناة، لا تمر بالسلسلة مال Clash Royale، كتبوا بالتعاليق استمر بيها. وشبابنا خادم واللي ينضم يعني شباب هاي clan نا، تعالوا وياي. bye شباب.